السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مشاهدينا الكرام. مرحبا بكم في لاشين Algèbre en 5 minutes. Donc on va traiter les opérations sur les matrices. Donc la somme de deux matrices, produit de deux matrices, produit d'un scalaire fois une matrice. Donc d'abord pour l'addition. Donc l'addition ديال deux matrices فوقاش كتكون عنده معنى الا عندنا لي ماتريس دو ميم تيب، يعني عندهم لا ميم لا طاي. لي ماتريس خص يكون عندهم نفس العدد ديال لي كولون، نفس العدد ديال لا لين. دونك باغ اكزومبل كيما خدينا واحد لا ماتريس مثلا نخدمو دور 3. دونك مثلا A1 A2 A3 A4 A5 A6 A7 A8 A9. دونك هادو كيتسماو لي كولون وهكا كيتسماو لي ليني. دونك لي كولون لي ليني بالعربيه السطور والاعمده. دونك باش تكون معنا بالنسبه للاديسيون خص يكون حتى هاد الماتريس الاخر حتى هو عنده نفس لا طاي، يعني خص يكون حتى هو 3. دونك غادي نحطو مثلا هنا B1 B2 B3 B4 B5 B6 B7 B8 B9. دونك باش تكون لا الصوم عندها معنى خص هادو يكونوا عندهم نفس لا طاي. دونك كنانسيستي عليها خصهم يكونوا بحال بحال. الا كان هذا دور 3 حتى هذا خصو يكون 3 كان 4 حتى هذا خصو يكون 4. دونك نفس العدد ديال لي كولون هو نفس العدد ديال لي كولون هنا. دونك 3 كولون نفس العدد لي لين 3 لين. وراه ما يقدر يكون لا ماتريس ماشي كاري. المهم هو العدد ديال لي كولون في هذا يكون العدد ديال لي كولون في هذا، العدد لي لين في هذا يكون هو العدد ديال لي لين في هذا. كيفاش كنديفينيو لا السوم؟ السوم كديفيني هكا. دونك هاد البلاصه حنا في البروميير كولون بروميير لين. دونك كتخدينا بروميير لين بروميير كولون زائد بروميير لين بروميير كولون. دونك هاد العدد اللي هنا زائد هاد العدد اللي هنا. دونك سي A1 بلس B1. هاد البلاصه حنا في دوزيام كولون بروميير لين. دوزيام كولون بروميير لين. دونك كاينه هنا A2 زائد داكشي اللي كاين هنا في بروميير لين دوزيام كولون بروميير لين دوزيام كولون. دونك B2. حنا هنا في troisième colonne première ligne. troisième colonne première ligne. Donc A3 زائد عاوتاني troisième colonne première ligne. Donc B3. ونفس الطريقة بالنسبة للآخرين ديما هذا مع هذا A4 plus B4 A5 plus B5 A6 plus B6 A7 plus B8 plus B7 A8 plus B8 A9 plus B9. كما قلت لكم يقدروا ما يكونوش كاري، يقدر يكون هكا. هذا فيه دو كولون 3 ليني. دونك حتى هذا خصو يكون دو كولون 3 ليني. دونك باغ اكزومبل B1 B2 B3 B4 B5 B6. دونك نفس الطريقه كنديرو ليني 1 هذه اللي هنا مع هذه اللي هنا كنجمعو اللي في نفس البلاصه. A2 بلس B2 A3 بلس B3 A4 plus B4 A5 plus A5 plus B5 A6 plus B6. الآن نديرو البرودوي باغ ان سكالير. دونك كيل كو سوا الفا appartient à K
هو واحد لو كور دو باز، يقدر يكون ار، يقدر يكون سي، يقدر يكون اي كور كيلكونك. دونك كيفاش كنديفينيو الفا مضروبه في اون ماتريس كيلكونك؟ هاد لا ماتريس تكون كيما بغات تكون كاري ولا ماشي كاري ما كيهمش. دونك باغ اكزومبل A1 A2 A3 A4 A5 A6 A7 A8 A9. كيفاش كنديرو نحسبو هاد الالفا مضروبه في هاد لا ماتريس؟ كنضربو هاد لي كوفيسيون كاملين في الفا، كتنشر عليهم الفا كلهم، كل واحد كتضربو في الفا. دونك الفا مضروبه في A1، الفا مضروبه في A2، الفا مضروبه في A3، الفا مضروبه في A4، الفا مضروبه في A5، الفا مضروبه في A6، الفا مضروبه في A7، الفا مضروبه في A8، الفا مضروبه في A9. راه ماشي بالضروره يكون كاري. مثلا الفا مضروبه في A1 A2 A3 A4 A5 A6 A7 A8. دونك هذا ماتريس فيه دو كولون 4 ديال لي ليني. دونك الجداء ديالو مع الفا، دونك الفا مضروبه في A1، الفا مضروبه في A2، الفا مضروبه في A3، الفا مضروبه في A4، الفا مضروبه في A5، الفا مضروبه في A6، الفا مضروبه في A7، الفا مضروبه في A8. دونك لي رومارك اللي نقدروا نشدو من هاد لا ديفينيسيون ديال لا سوم ولا ديفينيسيون ديال ان سكالير فوا اون ماتريس، الا عندنا سي ا بي ابارتيان ا ام ان ام كا، هادي كنسميو لونسومبل دي ماتريس دو تاي ان ام ا كويفيسيون دون كا. يعني عندها ان ليني، هذا اللي كيكون هنا هي لو نومبر ديال ليني، وهذا اللي هنا سي لو نومبر دي كولون. دونك العدد الاول كيتسمى العدد ديال لي ليني، الثاني العدد ديال لي كولون. دونك الا خدينا دو ماتريس في ام ان دو كا حتى لا سوم، غناخدو الفا بارتيان كا ان سكالير كالكونك. دونك ا زائد بي حتى هي كتبقى عندها نفس لا طاي ام ان ام كا. الا خديتي الفا مضروبه في ا حتى هي كتنتمي ل ام ان ام كا. C'est-à-dire que M de K stable par l'addition ou stable par le point produit par un scalaire. On peut vérifier ou vérifier toutes les propriétés d'un espace vectoriel. Donc en résumé, M de K muni de l'addition ou le produit par un scalaire est un K espace vectoriel. Donc, c'est très important. Donc, l'ensemble des matrices munis de l'addition avec le produit externe est un espace vectoriel. On va démarrer le produit. Qui fait que je définis le produit de matrice. Donc, le produit de matrice, ماشي ديما défini. شي مرات A مضروبة في B ما كتكونش عندها معنى. Donc, فوقاش كتكون عنده معنى. Donc, باش تكون A مضروبة في B est bien défini. خصلو النومبر دي باش كتعقلوا عليها. كاين اللي كيدير هاد لا فورمول سي ال الكلور، لو نومبر دي كولون ديال ا خصو يكون كيساوي لو نومبر دي ليني دو بي. خص لو نومبر دي ليني دو ا égal le nombre des colonnes de A, pardon, le nombre des colonnes
de A égale au nombre des lignes de B. دونك كاين اللي كيعقل عليها بالكلور، لو نومبر دي كولون كيساوي لو نومبر دي ليني، وكاين اللي كيعقل عليها بهاد الطريقه. انا نيت شخصيا كندير هادي، بحال الا بغيتي تكتب 4. دونك لو نومبر دي كولون ايت ايكال لو نومبر دي ليني. دونك ديما كتفكر 4 كيفاش كدير تكتب 4، كنديرو هكا هي الاولى. دونك لو نومبر دي كولون ايت ايكال لو نومبر دي ليني. مثلا هاد لا ماتريس ا A1 A2 A3 A4 A5 A6. دونك ماتريس مضروبه واحد لا ماتريس اخر. دونك باش تكون البرودوي بيان ديفيني خص لو نومبر دي كولون دو ا، دونك كيما قلت لكم 4، لو نومبر دي كولون يكون كيساوي لو نومبر دي ليني. دونك شحال من كولون هنا؟ كاينين 3 ديال لي كولون، دونك هنا خص يكونوا 3 ديال لي ليني. دونك ضروري يكونوا 3 لي ليني. دونك مثلا P1 P2 P3 P4 P5 P6 P7 P8 P9 اتيكال. كيفاش نديفينيو البرودوي؟ فاش كتكون بيان ديفيني كيفاش كنديرو باش نحسبوها؟ دونك هنا قلت لكم كديروا 4، يعني لو نومبر دي كولون تكون كتساوي لو نومبر دي ليني. هنا في الحساب كنديروا 7. لو ليني مضروبه في لا كولون، ليني فوا كولون، ليني فوا كولون، ليني فوا كولون حتى كتساليهم. دونك حنا هنا بروميير ليني بروميير كولون، دونك كندير بروميير ليني مضروبه في بروميير كولون. دونك كندير A1 مضروبه في B1 زائد A2 مضروبه في B4 زائد A3 في B7. دونك بروميير ليني دوزيام كولون، بروميير ليني فوا دوزيام كولون. دونك A1 مضروبه في B2 A2 مضروبه في B5 زائد A2 مضروبه في B5 زائد A3 مضروبه في B8. حنا هنا في ليني 1 troisième colonne، ليني 1 troisième colonne. دونك A1 في B3 زائد A2 مضروبه في B6 زائد A3 مضروبه في B7. هنا عاوتاني كتشوف اين بلاصه نتا. دونك دوزيام ليني بروميير كولون، دوزيام ليني بروميير كولون. دونك 4 مضروبه في B1 زائد A5 مضروبه في B4 زائد A6 مضروبه في B7. هنا حنا دوزيام ليني دوزيام كولون، دوزيام ليني دوزيام كولون. دونك A4 في B2 زائد A5 في B5 زائد A6 في B8. هنا دوزيام لين troisième colonne، دوزيام لين troisième colonne. دونك A4 في B3 زائد A5 في B6 زائد A6 في B9. دونك هذا هو لا ماتريس اللي كيخرج لينا. دونك هاد لا ماتريس شحال فيه من ليني؟ 2 ليني. شحال فيه من كولون؟ 3. دوك يعني هذاك اللي كان كيف حيت هاد لا ماتريس فين كاين في ام. شحال فيه من ليني؟ 2. شحال من كولون؟ 3 مضروبه في هذاك لا ماتريس الاخر فين كاين 3. دونك هاد 3 اللي مشابهه كتختزل كيعطيني ماتريس دو طاي 2 3. دونك لا كونديسيون باش تكون لا ديفينيسيون بيان ديفيني خص هاد لو نومبر دي كولون هنا يكون كيساوي لو نومبر دي لين هنا، وكيتختزلو كيخرج لي ماتريس عنده هاد لو نومبر دي لين اللي هنا وهاد لو نومبر دي كولون اللي كاينين هنا.